SCP-1471 واللي كمان بيتسمى مالو إصدار 1.0.0. ويعتبر SCP-1471 مثير جدا للاهتمام، لأن ده مش مجرد كائن أو مخلوق أو حتى وحش، ولكنه مجرد تطبيق على التليفون، وحجم التطبيق ده 9 ميجا و8 من عشرة، ومتاح مجاني على الإنترنت. وبيبان اسم التطبيق مالو 1.0.0. التطبيق ده لحد دلوقتي مش معروف مين المطور اللي عمله، ومن الواضح ان التطبيق ده موجود بطريقة غير مصرح بها اساسا في المتاجر دي زي جوجل بلاي وبلاي ستور، لان في العادي اي برنامج قبل ما بيتعرض على المتاجر دي لازم بيتفحص كويس جدا وياخد موافقة، ولكن التطبيق ده بيظهر مباشرة وعلى نطاق واسع كمان، ومحدش سمح له ان هو يكون موجود على المتاجر دي. وبمجرد تنزيل SCP-1471 وتثبيته على الجهاز ما بيكونش فيه اي رموز او اختصارات او اسم للبرنامج حتى بيظهر معاك وانت بتثبته، وحتى بعد التثبيت ما بيظهرش على الشاشة بره ولا بتقدر تلاقيه في التليفون ذات نفسه، وكأنه اساسا ما تثبتش ولا نزل من البداية. حتى لو دخلت على مدير البرامج وحاولت تدور عليه مش هتلاقيه، وكده يا معلم انت مش هتقدر اساسا تتخلص منه، وهيفضل موجود معاك وانت مش حاسس. وفي خلال 3 ساعات ل6 ساعات من تثبيت التطبيق هتبدأ تيجي رسائل للشخص اللي معاه التليفون، وكل الرسائل دي هيكون فيها صورة الكائن البشري الكبير اللي بيكون لابس لبس اسود، ولكن الجمجمة بتاعته جمجمة كلب، وشعره اسود وطويل جدا. والكائن ده اتسمى بالمخلوق SCP-1471 حرف ال A. وبعد مرور 24 ساعة من تثبيت التطبيق هيبدأ التليفون يتهز وتجيلك صور، ولكن مختلفة شوية عن الصور الأولانية، لأن الصور دي هتكون عبارة عن الكائن، ولكن الخلفية بتاعته أو المكان اللي بيكون موجود فيه في الصورة هو نفس المكان اللي انت بتكون موجود فيه، أو الأماكن اللي انت متعود تروحها باستمرار. أيا كان المكان ده بقى، لو سوبر ماركت أو مدرسة أو حتى الشغل اللي بتكون موجود فيه، هو هيظهر في الصور بتاع المكان ده. هتفضل تتبعت الصور للشخص لمدة 48 ساعة من بداية الصورة الأولى، وبعدها هتيجي صور تانية للكائن جوه الأماكن النادرة بقى اللي الشخص ده بيروحها، زي مثلا المطعم اللي راحه بالصدفة علشان ياكل فيه، حتى الحمام بتاع البيت هيبدأ الكائن ده إن هو يظهر جوه الصورة بتاعته، وكأن الكائن ده بيراقبك كويس جدا وبيروح لكل الأماكن اللي انت بتروحها. وبعد مرور 72 ساعة الأمور بتبدأ إن هي تزداد غرابة أكتر، لأن في الوقت ده هتبدأ تتباعت صور للكائن الغريب ده وهو واقف ورا الشخص في نفس المكان وفي نفس التوقيت. يعني مثلا لو الشخص قاعد على الكنبة وبيتفرج على التلفزيون هتجيله صورة الكائن ده وهو واقف وراه والشخص قاعد على الكنبة، وكأن بالظبط كده حد جالك في الوقت ده صورك والكائن معاك. ولكن لما تيجي تبص وراك مش هتلاقي الكائن ده موجود ولا هتلاقي اي حاجة. طب الصورة دي اتبعتت لك ازاي ومين اللي صورها؟ مش هتفهم حاجة، لان حاجة زي كده تعتبر مستحيلة. مين اللي هيقدر يجي ويصورك ويبعت لك الصورة؟ طب فين الكائن اللي في الصورة ده؟ مش هتعرف حاجة. واخيرا بعد مرور 90 ساعة من تثبيت التطبيق ده الحاجات الغريبة بقى اللي على حق هتبدأ تحصل. الرسائل اللي كانت بتيجي في الأول ما بقتش هتيجي تاني، وبدل ما كانت الرسائل بتيجي على التليفون على هيئة صور، المرة دي بقى هتظهر على أرض الواقع، وهيبدأ الشخص إن هو يشوف الكائن الغريب ده في الأماكن اللي هو بيروحها لمدة ثواني معينة وبعدين يختفي. ممكن يشوفه على الأسطح العاكسة أو المرايات بتاع العربيات، وبعد اللحظة دي هيفضل الشخص المصاب يشوف الكائن في كل مكان يروحه. والحالة دي لحد دلوقتي محدش عارف يفسرها. في ناس من الأشخاص المصابين بتقول
إن الكائن ده بيحاول يتواصل معاهم بصورة بصرية، وإن هو بيبقى عاوز يبص في عينيهم مباشرة، ولكن محدش من الأشخاص دول بيقدر إن هو يبص في عينيه. وكان في واحد اسمه ويليام اتعرض لتطبيق SCP-1471 والأول مرة لما كان عمره 15 سنة. ساعتها لما أخته اللي اسمها سارة ورته التطبيق ونزلته في يوم من الأيام، وكان الوصف بتاع التطبيق اللي مكتوب تحتيه إن أنت مش هتحس إن أنت وحيد تاني بعد ما تثبت التطبيق ده، لأنه تجربة مثيرة وتفاعلية هتخليك دايما مشغول، وبعد ساعات قليلة من تحميله هتنسى كل حاجة عن كل الناس، هتنسى المشاعر المؤلمة من الخذلان، وهتنسى الناس. ويليام واخته ما كانوش عارفين التطبيق ده بيشتغل ازاي ولا المفروض هيعملوا ايه بعد ما ينزلوه، وكانوا فاكرين في الاول ان هو هيشتغل عن طريق الGPS ويبدأ بقى ان هو يديهم شوية حاجات كده تسليهم في وقت الفراغ. ولكن اللي حصل ان ويليام بدأ يستقبل الرسائل الغريبة من SCP-1471، وأول مرة جات له رسالة كان في الحوش بتاع المدرسة بتاعته، والكائن الغريب ده كان قاعد على المقعد اللي موجود في الحوش، وكان عنده فرو اسود ومخالب حادة جدا عاملة زي السكاكين، وعينيه كانت بيضة جدا وكانت فاضية من جوه. اللي كان مخليه مستغرب ان الوش بتاع الكائن ده عبارة عن جمجمة كلب وليه ابتسامة ذئب كبيرة. ويليام كان مرعوب جدا من الموضوع، ولكن الغريب ان سارة اخته قالت الحوار ده حلو قوي ولطيف ومضحك كمان، وعجبتها الصور اللي كانت عمالة بتتبعت وما كانتش خايفة، واستمرت الصور ان هي تتبعت يوم ورا التاني حتى جوه المدرسة وكمان في الخزنة بتاعته اللي موجودة هناك. حتى الشوارع كانت بتتبعت له صور ليها، والموضوع اتطور لدرجة ان الصور كانت بتجيله مباشرة في الاماكن اللي هو قاعد فيها في نفس اللحظة. اخته بدأت تقلق جدا وتخاف من الحوار، وحاولوا هما الاتنين ان هما يوقفوا الموضوع عند حده ويدوروا على التطبيق ده علشان يحذفوه، ولكن للأسف محدش فيهم قدر ان هو يلاقي التطبيق ده اساسا. الموضوع بدأ يزداد سوء وغرابة لدرجة ان الكائن بدأ يظهر لهم في المرايات بتاع الحمام، ولكن ويليام كان بيقدر يسيطر على الموضوع ده وبيقدر يمنعه بمجرد ان هو ينزل الستاير اللي موجودة على المرايات. ولكن سارة هي اللي كان حظها وحش شوية، لان هي مش بس كانت بتشوفه على الاسطح العاكسة والمرايات والكلام ده، لا دي كانت بتشوفه في كل مكان تمشي فيه في الشارع، وكمان كانت بتحس بيه وهي نايمة ان هو موجود معاها. ويليام الى حد ما كان بيقدر ان هو يتعامل مع الخيالات اللي بيشوفها دي، وبيقنع نفسه انه مجرد تطبيق ومفيش اي حاجة ممكن تحصل له. ولكن سارة كانت العكس تماما، لان هي ما كانتش بتقدر ان هي تسيطر على نفسها من الخوف او ان هي تمنع نفسها من انها تشوف المخلوق الغريب ده. ودلوقتي بيقولوا ان الحل الوحيد اللي تقدر تتحكم فيه في التطبيق لازم يكون قبل 90 ساعة، لان بمجرد ما تثبت التطبيق ويعدي عليه 90 ساعة كده الاوان بيكون فات ومش هتقدر ان انت توصل له تاني. لحسن الحظ ان لحد دلوقتي الكائن بتاع التطبيق SCP-1471 ما اثبتش ان هو بيعمل اي اذى او بيضر اي حد، على الاقل ما بيضرهوش جسديا، ولكن المشاكل النفسية اللي بيعملها كتيرة جدا، انما بقى بيأذي حد دي ما اتثبتتش لحد دلوقتي. واي جهاز بيشكوا بس ان هو مصاب بالتطبيق ده لازم فورا بيشيلوا البطارية بتاع الجهاز ده وبيحطوا الجهاز في وحدة تخزين اسمها 91 من موقع البحث 45 اللي موجود في منظمة SCP Foundation. التطبيق ده بيظهر فجأة على الانترنت والمتاجر وبعدين بيشيلوه تاني، فهم مراقبين الموضوع دلوقتي. اول ما التطبيق ده بيظهر تاني بيحذفوه على طول، لان زي ما قلت لك في الاول التطبيق اساسا محدش سمح له ان هو يكون موجود في المتاجر دي، فعلشان كده كل شوية بيخش تاني لوحده، وهم متابعين الحوار ده. اول ما بيظهر بيشيلوه على طول. صحيح ال SCP-1471 بيتصنف من فئة ايوكليد، علشان كده ما تحاولش ان انت تنزل اي تطبيق من غير ما تكون عارف ان التطبيق ده بيعمل كذا والمصدر بتاعه يكون موثوق منه. ودي بقى كانت كل حاجة عن SCP-1471.
عرفوني بقى عن الكائنات المعينة اللي انتوا عايزيني اعمل عنها فيديوهات،